طبعا اليوم رحلتنا كانت الحمد لله رب العالمين إلى سد وادي ضيقة، طبعا مع هذه الأجواء الجميلة وهذه الأخدود اللي صايرة ما شاء الله في السلطنة لمدة 4 أيام. طبعا هذا المسار اتخذناه اليوم لكون أن طبعا ما في أمطار كثيرة، وسلكنا الطريق من طبعا ولاية بركة على محافظة مسقط وبعدها عقبة العامرات، وإحنا متوجهين إلى سد وادي ضيقة. طبعا المسار ممتع جميل مع الأجواء الجميلة. طبعا المسار لما تدخل على قريات تاخذ من الدوار اليمين وانت رايح صوب السد. طبعا الشارع شوية في تعرجات يمين ويسار، تطلع فوق تنزل تحت، ولكن الأمور طيبة تكون الحمد لله رب العالمين. بعدها تحاول توصل إلى المنطقة طبعا، فتستمتع بالأجواء الجميلة مع السحب وبعض الرذاذ أو المطر الخفيف الحمد لله رب العالمين. ولكن يجب على الشخص أنه يكون منتبه، طبعا ما يستخدم التليفون، ممكن يحط التليفون على ستاند ويصور وياخذ الأشياء اللي يبيها بالضبط. بعد ما تسلك هذا المسار طبعا وانت رايح لحد ما توصل إلى المنطقة اللي هي قريبة من السد. طبعا وصلنا احنا السد، ولكن للأسف حصلنا السد مغلق تماما. ليش الإغلاق؟ طبعا لكثرة منسوب المياه اللي موجودة في داخل السد. طبعا من أجل سلامة الجميع الجماعة حاطين إغلاق، طبعا مغلوق البوابة السد على أساس إنه ما حد يكون في خطر أو كذا. جزاهم الله خير الأخوان القائمين طبعا في السد. بعد ذلك سلكنا مسار آخر طبعا عن طريق الأقدام سيرا، فدخلنا في المنطقة داخل وحصلنا باركنج السيارة وبعدها مشينا. طبعا الطريق هذا شوية متعب نوعا ما، ولكن اتخذنا الطريق هذا بحذر وأمان. بعدها طبعا سلكنا اللي هو بداخل المنطقة، مشينا في ممر آخر طبعا اللي هو جنب الفلق القديم، طبعا الفلق اللي داخل منطقة بقريات. بعدها مشينا تقريبا يمكن أتوقع الله أعلم كيلوين أو كيلو ونص طبعا لحد ما توصل عند الشلالات. ولكن في الموضوع طبعا في بعض الخطورة في المكان، أو يجب عليك أنك تنتبه بالضبط على أساس أنك تروح وبالضبط. بعدها طبعا سلكنا هذا المسار لحد ما وصلنا في نصف طريق المسار، حصلنا مجموعة من الشباب. طبعا سألناهم كم متبقي من المسار هذا لحد ما نوصل عند الشلال، فأفادونا طبعا أنه شيء بسيط، ما في تأخير، أو يعني المكان قريب خلاص وصلتوا. وكملنا المسير طبعا مع الأولاد الحمد لله رب العالمين، ولحد ما وصلنا طبعا قريب من المسار. وبعدها تفاجأنا ما شاء الله بتلك المناظر الجميلة. ولكن يجب أن الواحد يكون على حذر طبعا، لأن مسار الفلق على جهتين، وإحنا تقربنا حاليا قريب من المسار مرة ثانية. ما شاء الله شاهدنا الرذاذ طبعا وقوة الرياح أو التيار الهوائي اللي يطلع من السد ما شاء الله. طبعا الواحد يجب أن يكون منتبه. طبعا في نهاية هذا الفلق طبعا احنا ما كملنا داخل، طبعا وقفنا على المسار هذا وحبينا ناخذ بعض الصور على أساس أنها تكون الأجواء جميلة للذكريات الحمد لله رب العالمين. وبصراحة المكان حتى وإن كان بعد التعب وبعد المسار هذا تحس بارتياح، لأنك اكتشفت مكان جميل. وهذا وين؟ سد وادي ضيقة. وهذا الشباب طبعا ياخذوا الصور للذكريات، وهذه الشلالات، وهذا منسوب المياه طبعا اللي يطلع من السد على طول مباشرة. هذا طبعا لم يفرغ السد، وإنما إيش هذا؟ فيضان المياه اللي موجودة من داخل السد على المدرجات. طبعا الحمد لله رب العالمين، والله يحفظ الجميع والله يسلم الجميع. هذا المكان أجمل مكان في سلطنة عمان، سد وادي ضيقة. طبعا مكان متميز، بس للأسف
يعني الحين وقت الأمطار الواحد ما ينصح به، ولكن احنا كملنا المشوار بحسب إن طالعين من الموقع لزيارة المكان تفاجأنا بالإغلاق. الحمد لله رب العالمين. وهذا طبعا سد وادي ضيقة ممتلئ تماما. على فكرة طبعا المكان جميل، تاخذ صور للذكريات، تعتبر مغامرة هي على أساس إنك تستمتع، ويجب عليك أن تكون حذر طبعا. تروح بالنهار أفضل وقبل يظلم عليك المكان تطلع، خاصة لما يكون وقت الأمطار. وبعدها طبعا رجعنا خلاص بعد ما شفنا المسار، حاولنا نرجع مرة ثانية بين الزقاق أو المنازل لحد ما نوصل عند السيارة. الحمد لله رب العالمين، عايننا المكان وشفنا واستمتعنا. وهذه رحلة اليوم طبعا في ظل الأجواء الجميلة اللي صارت في بلدنا سلطنة عمان، والحمد لله رب العالمين. بعدها طبعا طلعنا اتجاه ثاني اللي هو فوق، على أساس أنك تشوف المناظر من فوق أعلى الجبل. طبعا في موقع جميل حاطينه أهالي المنطقة أو الشباب لتأخذ الصور وبعض المقتطفات الجميلة إذا كان عندك كاميرا طبعا أو عن طريق التليفون. بعدها توجهنا إلى داخل المنطقة، طبعا أتوقع المنطقة اسمها حين الغاف أو شيء كذا نوع ما. فلاحظنا منسوب المياه اللي يطلع طبعا من السد في مجرى الوادي على طول، ما شاء الله منسوب كبير جدا. خذينا بعض الصور والذكريات واستمتعنا بالمكان. وآخر مطاف حصل مجموعة من الناس ما شاء الله كل واحد يصور وياخذ ذكريات جميلة. هذا طبعا وادي اللي هو ينبع الماء من سد وادي ضيقة بولاية قريات. طبعا الحمد لله رب العالمين. اللهم احفظنا واحفظ عمان بلادنا الغالية في ظل هذه الأنواع المناخية، والحمد لله على كل شيء